Hi guys، انا ميرا من قناة دينا ميرا Family. اليوم جينا معكم في فيديو جديد، غنجربو معكم سناكات تركيه، ويلا نبداو الفيديو. هما السناكات ديالنا اللي غنقيموهم معكم. السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ كما قالت لكم اميره، اليوم غنجربوا معكم سناكات تركيه. هادشي هذا اللي كتحمس عليه اميره، كتموت على هاد الانواع ديال ال videos. حتى حنايا علاش لا، حتى حنا ندوقوا. صافي، غيكون التقييم ديالي انا واميره. صافي، موافقة اميره؟ صافي، يلا اول حاجة غتبدا منا. صافي، ما تقلي عقلي، شنو ندي؟ هادي ولا غير بين جوج. هي هادي. نبداو من هادي. نشوفوا شنو هذا. هادي noisette والشوكولات. الشوكولات كحال ياك؟ ما عرفتش الشوكولات كحال. المهم الشوكولات ما عمليش، المهم ما كاينش شي حاجة اسمها مكتوبة بتركيه، ما عندنا غرض. يلا ورينا، فتح نشوفو. وبال noisette زين عليك. ريحه الشوكولات. هادشي مبشر. شوفوا جبت. كاب كيك. شوكولاتة. ها هو عادي. يلا هاك شبر، فتحوا نشوفوا واش لداخل شي حاجة. كاين واحد حبيبات صغارين. حبيبات صغارين ال noisette واقيلا ياك؟ آه. صافي، يلا نزل هذاك باش نجربو اخر. قسمو اريلي نشوف، حيت اميره لا خليتها تاكل كلشي غتاكل كلشي وغتقهم باقي الصباح. يلا ها هو morceau ديالي. 3 2 1، نشوفو. حقيقة عادية. انا بلاتي حتى نعرف راسي اش كناكل. المهم المهم الحمد لله اللي كنقيس مع اميره. المهم هي لذيذة مزيونه شوكولاتيه، مذاق الشوكولات، noisette كتقروشو بين سنانك ولذيذه. انا عادة ما كيعجبونيش الكيكات الزنقة هذوك les madeleines اللي كيتباعوا داكشي، ما عنديش معاهم، كيجيني واحد المذاق واحد البرودة ولا ما عرفتش شنو. المهم ما كيعجبونيش اولا شي ميك ولا المهم شي مذاق ما كيعجبنيش فيهم. حق هادي لذيذة. التقييم ديالي ولكن فيها واحد المذاق، وانا كيعجبني الشوكولات كحل. لا انا جاتني عادية معوطه، ما نعرف نتينا. بالنسبة ليلي قولي التقييم ديالك بعدا نتينا. غريبة. مهم التقييم 6/10. انا 8/10، مزيونه صراحة. يلا ننتقلوا للسناك الثاني. احنا رجعنا معكم. اميره مشات جابت الردومات الماء ديالها، باش حتى انا جبت الردومات الماء ديالي، باش الحاجة اللي ندوقوها نعاودو نشربوا الماء باش نعطيوكم كل حاجة والمذاق ديالها الحقيقي، ماشي نخلطوا داكشي. يلا دابا اخترنا واحد السناك، نجيبو هادي. بما ان في كيكات madeleine غنشوفوا هادي حتى هي كيكة ستيتوا. ها هي المفروض هي فيها فروطه، ها هي نوع الفروطه اللي كاين. غنشوفوا واش كاين هادشي بصح ولا لا. يلا ورينا اميره. كنظن غيكون الشكل ديالها غريب اللي كاين هنا، نشوفوا شكل ساق حلويات شنو غيكون. سمعت كيكة الليمون باناناس، واش عندك؟ المهم هو الشكل ديالها نفس اخر. حتى هي عادي madeleine عادية كتبان. الريحة ديال اللتشين vanille. لا لتشين، ريحه اللتشين. واخا فتحنا من الداخل نشوفوا واش بصح كاين شي حاجة ولا والو. ما تنزومي. المهم هادشي ما كيبانش من الاول بحال اللي كيبان في كحال بني. كحال بني. المهم كيبان بحال الزبيب بحال، المهم فهمتوا. ماشي ملون بحال الا كاين بحال الا في الصورة، ولكن انشوفو. يلا نزل النص، نقسمو النص انا وياك باش ما تعرقهاش حلاوة هاد العشية. ها هو واحد orange. واخ زيد انشوف. رزقي ها هو. كيما تحسي. بسم الله، 1 2 3. المهم بحال الماضلينات عادي اللي كاينين في الزنقة، عادي اي madeleine. زيدين فيها طروفه، كاينين في ذوق طروفه، هو ماشي الزبيب يعني، يمكن في طروفه الفروطه ولكن قاصحين ما كيتمضغوش مزيان، هيدا معلكين اولا. ياك اميره؟ اميره باقا متعجبه. والله ما عرفتش شنو هذا. تلفتي فيه بنان. ما كاينش حتى البنان اصلا تما. ما عجباتكش ياك؟ 3 على 10. 3 على 10. المهم حتى انا ماشي شي حاجة نزيد عليها نقطة. 4 على 10. بحال اخرى داك شوية ماشي بحال. لا اخرى مزيونه صراحة عجبتني، هذه عادية. يلا اللي بعده يلعب. وحنا رجعنا معكم و السناك الثالث. السناك الثالث يلا اخترنا واحد. شنو ندي هذه ولا هذه؟ الرصاد هذه هي. ها غتشبعكم صديمه ديال هذا النهار. هذا تا هو noisette مقلوب، ها هو بال noisette. الشكل ديالو معروف بحال اي كيكس، ولكن نشوفو. شوف قد يدك طويل طويل لكن مزيون مزيان، شريوه حيت quantité كلشي على quantité، ما قدوش عليه. يلا فتح نشوفو واش حنا نقيلو صافي. واقيلا انا نفتحو له ونرجع. 12 seconds later. نقص باش نبقى نقطع. ولكن هذاك انا فتحته له دابا. يلا ايستيتيك انا عارفك. اول حاجة شكله بحال البحر. الشكل بحر مموج. المهم هذا الشكل ديالو كيفاش عامل. اميره خصنا نوريكم details ضروري. يلا سير بينا. الريحة ديال الشوكولاط. انا ملي فتحتو النسمه ديالو كانت اميره عدوب، وهيداك قطع معوض، قطع غير طريف هيدا باش هيداك مين ما عجبك. المهم ما تعملوش هيداك باش ما يذوبش. ملي فتحتو كانت النسمه فيه ال noisette يعني باينة. شوفوا من داخل بحال اي كيكس. ها هو. يلا مرحلة التذوق. يلا بسم الله. يا ربي تكون شي حاجة مزيونه ماشي بحال قبيلاتي. يلا خايب. بحال كيكس الشوكولاط عادي، بحال اي نوعية من هاد. انا كيعجبني شي كيكس كنبقى نفتحو ونزول منو داك الشوكولاط. ولا ما تفضح راسك. بحال اي كيكس ولكن النوعية اللي مزيانه صراحة. المذاق ديالو مزيون. اي والله ماشي بحال، وفيه القرمشه وماشي بارد. شي بعض المرات كنشريو هاد النوع الكيكس كنجبروه بارد، لا هذا مقروش. مقروش ومذاق ديالو بصح فيها ال noisette لذيذ صراحة، مزيون عجبني. التقييم ديالك اميره؟ 8 على 10. 8 على 10 حتى انا فحال اميره. يلا دابا السناك الرابع. السناك الرابع. يلا شنو غتختار؟ طبعا ها اخر كيكس. تختار الثاني ديالو ابيض. ابيض. المهم عادة ما عنديش مع الشوكولاط ابيض، كنتمنى يكون هذا مزيون. نعرف. المهم ها هو الشكل ديالو صغير من اخر. نشوف. ماشي تيتفتح من هنايا. بسرعة بسرعة. زعما الاتقان. قبيلتي هادو مموج، هو مموج. قلبنا لجهة اخرى صافي. شفتو مزيان باش اميره ما بقاش فيها الحل. من هنايا ومن هنايا ومن هنايا صافي صافي شفناهم كلشي. ديش نديرو الحليب صافي. شوكولاط بيض نيشان. يلا انا عطيني طريف زيتو، نعطيك شوية زيت وحال غير. المهم قسم وعطيني طريف. اميره كتحتل. واخ زيد عطيني وبلا ما انا ما تقسم معايا 50-50. قسم غير طريف زيتو. هايدا هايدا. هذا عنده قوة شوكولاط بيض، ما عنديش معاه انا بالمرة. انا يلا كنبقى ناكلو ملي كنتشم. 1 2 3 بسم الله. بارد. والله داكشي كانت باينة في القسمة ديالك كان بارد. هذا الصابون. علاش ما صابون اللي ذقتي انا؟ ما مش حاجة حلوة بزاف، و شوكولاط بيض المهم معروف حتى مذاق اخر غير الحلاوة. اللي كان عندنا احسن من هذا، غير الحلاوة وشنو اسمه وبارد يعني 1 من 10. ماشي crispy بحال قبيلاتي. يلا التقييم انا تقييم 1 من 10. عين مسكينه اذا كاين شي حنا ظلمناك حتينا خايب، ما ظلمناهش ولكن كيستاهل 1 على 10. يسمح لنا صافي ننتقلوا لشي حاجة اخرى نبدلوا بها هادشي هذا اللي وقع. يلا معكم السناك الخامس. ضروري صدي ماضي. واخا قلنا صدي ماضي ماشي مشكل. ماضي ماضي عقلي عقلي شنو ندي هادي ولا هادي الروسه ديالي هي هادي. انا نضرب على الكيكات هاد العشية. يلا هذا ها هو فيه عاوتاني نسوي لكم focus. فروطه هانتوما كتشوفوا. هذا بعدا عامل شوية د الحقيقة. قبيلاتي كان عامل داكشي ملون فهمتي، دابا لا، دابا عامل نفس اللوانات اللي جبرنا في اخر ياك. صافي غنشوفوا واش كيقول الحقيقة هيدا ولا ما كاين. هو كان عامل اللون ومن داخل كان بني، ودابا هو هنايا بني ومن داخل غيكون الالوان. ما نعرف يقدر. الريحة نفسها نفس اخر. طلعنا نشوفوا الشكل. الشكل طويل طويل. قلبو ظهر صافي بالشكل طاول. اجي نشوفو. عجبتني الريحة. شممت ريحه حلوة تدغدغ بطني بجوع. دابا نقسموها ونشوفو شنو اللي في وسطها. يلا abracadabra. نفسه شنو هادو القطع كيبانو كبارين. كيبان هادشي كبير، هادي فيها وهادي ما فيها والو. يلا نشوف حنا ندوقو اللي فيها قطع كبار باش نشوفو شنو تما. يلا حتى تما شي حاجة عاوتاني ولا والو؟ ما فيها والو، فيها والو هادي. المهم ماشي ما مكثرينش فيها فروطه فحال اخر كان عامر صراحة، واخا داكشي كان معلق. المهم عطينا اخر، عطينا جهة اخر. هذيك نقسموها بجوج يعني نديو العامر من الشغل. شوف شو كتقطع بنزاهه. عطيني الصغير عطيني الصغير. يلا هذه هي القطعة الوحيدة اللي كاينه المفقود. انا واميره نشوف ديالك فيها. انا عندي orange. هاي اميره هاي ديالي. هادشي اللي كاين في هاد الكيكه كاملة. يلا بسم الله توكلنا على الله. يا ربي يكون هذا مزيون من اخر. يلا نشوف. بسم الله. الكيكه ديالو مزيونه. هذاك باقي قاصح هذاك ديالو. المهم انا ديالي رطبه، كانت بحال الزبيب. هذا الشيء اللي كان داخل في هاد الكيكه بحال الزبيب، يعني بح مشى. المهم madeleine عادية، madeleine عادية ب qualité مزيونه، يعني احسن من اللي كاينه في السوق عادة، يعني هذيك اللي هضرت عليها قبيلتي، ولكن هذه شوية مزيونه. التقييم مذاق vanille. بصح مذاق vanille فيها. التقييم 7/10. انا 6/10. شوية عادي. يلا واخا مزيان. يلا ما عنديش بزاف مع الحلاوة انا كيعجبني. مرة كتجيني عليها، ولكن اميره مضروبة على الحلاوة بحق. انا يعني كتجيني على الحلاوة هكا خصني تكون شي حاجة مزيونه دابا، يعني بالقياس. صافي ننتقلوا ضروري الماء هي داك باش نبلوه. صافي اميره مقررة باش تذوق هذا، حيت ليموني. انا صراحة متحمسة باش نذوقو، كتعجبني الحاجة ديال الليمون، اي حاجة ديال الليمون كتعجبني. اميره شوية ما بقاش عندها مع الليمون. يلا كاين شي ريحه ديال الليمون ولا والو؟ اري نشوف الريحة اللي ما كتعجبنيش. المهم ماشي ريحه الليمون عاطيه، ديك ريحه الليمون مسكره. المهم زيد تينا كاع ما تاكلوش الا ما بغيتيش. نقيمو تقيموها ضروري تقيمو. هو صافي نكولو قيم، ما قالك حد شي حاجة. يلا اري نشوف. ها هي كيكيسه قداش كتجي ستيتوا، شوف قداش. يلا بسم الله. صراحة كتحسها بحال نسمه شي حلوة ديال الدار، ياك بحال حلوة ديال العيد. حلوة اللي كتعمل ماما. والله غير حلوة كتعمل ماما. المهم القروشه موجودة، مقارمش بزاف، المذاق ما كاينش ليمون، ما كاينش ليمون، وفي نفس الوقت ماشي مسكر بزاف. نسمه الليمون، ولكن مذاق الليمون ما كاينش، وحلو وصافي. كيكس حلو ونسمه الليمون اللي ماشي ليمون. لا ما تظلموش، مشيت عندك الدرجة. انا نعطي 5. انا نعطي 5 على القرمشه هذه مزيونه وانه ناقص سكر. صافي اميره ما كايناش هنايا. رجعت لك داك الحالة ياك. هي سبق لا تسممت من واحد la glace د الليمون، من ديك الساعة يوم كتحملش الليمون. صافي كتفكر هاد الليمون عادي ناكلو الحموضة واخا، اما هيدا الحاجة الليمون مسكر وداكشي ما عندهاش معاه. صافي اللي بعده باقي لنا جوج، غنشوفوهم معكم بعد ما نغيروا هاد الوجه هذا. صافي نجيب معكم هادوك كبارين. يلا اميره الصباح هي محوطه عليهم كتقول لك كباري. يلا نشوف. لا لا هذا ورينا بعدا كيفاش عامل. المهم هذا مكتوب فيه muesli، يعني شي حاجة عندها علاقة ب شوفوا هنا مكتوب oat biscuit، بسكوت شنو اسمه ده، الله يفكرنا في الشهادة، الشوفان معدل بالشوفان والمذاق ديالو de chocolat. نشوفوا واش هادشي بصح ولا لا. نشوف. باين طرف الشوفان. كيبان هذا تقريبا اغلى واحد فيهم. شوفوا المهم باينة packaging، باين العربون ياك. الريحة ديالو كوكيز بالشوكولات، بحال اي كوكيز بالشوكولات، ولكن نسمه الشوكولات عادية. خلينا نغيروا هذا المذاق. نشوفوا ها هما كيجيو فيه بزاف ديال ريحه dark chocolate. كيجيو 6، 3 هنايا و3 هنايا. خيرات الله. هانتوما كتشوفوا الشوكولات كاين. المهم هو نوعا ما كيبان صحي هذا. غنشوفوا بسم الله. قاصح مقرمل بزاف، مزيون مزيون. مذاق الشوفان واضح، ما مسكرش، كان حلو ما مسكرش الصراحة، ما مسكرش وفيه مذاق الشوكولات صراحة مزيون. ما عرفتش شكون حتى انا وريت لهم حتى ديالي كان فيه. المهم ما عرفتش شكون اللي عيدي هذا، انا عندي ضروري تخصموا معايا. وانت انا قلتي ماشي حلو، ما عجبكش حيت ماشي، ما عجبكش حيت ماشي حلو ولا، ولكن دارك. ايوا انت انا قلتي كان حلو كان غيكون احسن، قلتي كان حلو كنت كان غيكون احسن. المهم الشوكولات. يلا التقييم ديالك؟ انا عجبني 10 على 10، واعر صراحة، مزيون مزيون يعني صحي صحي يعني صافي. حيت انا عندك مع دارك والشوفان داكشي وحتى والله الا كيستاهل، ماشي زعما راه هيدا وصافي. يلا اللي بعده zéro zéro zéro. شنو zéro؟ عقل سكر. والله ما نعرف داك zéro ديال الشمع التركية، ما عرفاش شنو تما. شو ديستيرون ما صافي داكشي عليا ما قريتهاش. يلا فتحه، فتح دابا هذاك، نكملوا التقييم مرة واحدة. هذا فيه شنو اسمه، انت تقطعوا توالي فيه fruits rouges واقيلا، ماشي تتساليو، قطعوا مزيان حتى القاع. اري نشوف المقلوب. ها هو، اها فيهم المهم blueberry وشي حاجة وشي توت تما. المهم fruits rouges يكونوا صافي. هذا هو اللي كيكون في الشجرة ستي. تعرفوا فين كيكون حتى هو يكون packaging مزيون. فيه سميت فيه العصير، عصير فريسة. والله الا نفس الريحة. ما نشوفوش العصير فريسة. انا عندي هذا حد شوف. الريحة د مويسلي. انا قلت لك العصير د فريسة. دا مويسلي اللي جرب مويسلي de fruits rouges، نفس الريحة. واحد cornflakes كان كيجي فيه هو هذاك، هو هذاك نفس الريحة ديالو هو نيت. نفس الريحة، ريحه les fruits rouges وصافي. نقلوش عاوتاني. حلو عجبه. 10 على 10. انا بالنسبة لي عجبني اخر كتر، اخر 10، هذا نعطيه 8. اللي واعر كتر من الحلاوي كاملين، ولكن بصح مذاق ياك مذاق د التوت، مذاق les fruits rouges كاينه. شوفوا والشوفان هنايا كحل، وهنايا فيه هو هنايا rose. شوفوا هنايا rose هذا. لا بصح مزيان واعر واعر، ولكن هذا 8 8 على 10 انا بالنسبة لي. واخر جاني حسن، هذا حسن. هذا شنو اللي عجبك تينا اكثر حاجة؟ هذا وداك الكيك اللي كحلاو، واخا ما هدكتنيش يعني ما بغيتش نستوعبها. استوعب واخا ما بغيتش واخا المهم فهمتوا هيا. وداك الكيكس اللي طويل كحل ما عجبكش حتى هذاك كان لذيذ، حتى هذاك كان مزيون. طاحوا لسانك ولا اسنانك ولا باقي؟ فاصل ونواصل. احنا رجعنا معكم. هي اميره طلعت لها نسبه السكر بزاف في الدم عليها، كتضحك كل ما كنعملوا فاصل، بين snack و snack كتبقى تموت بالضحك. اميره بما انهم عجبوها هادو، هاي تما كتشوفوا عامله كتعط من هنا ومن هنا، هادو مزيونين صراحة. نجرب نخلطو. شنو وقع؟ عصير. يا ربي، كل مرة كتختار عليه شي حاجة جديده. المهم هذا كان الفيديو اليوم. الا عجبكم هذا النوع د الفيديو او لا عجبكم نعملوا ايوا تجربوا هاد السناكات هادو، قيمونا نتوما. جربوهم نتوما وقولوا لنا رايكم. الا بغيتو نعملوا الجزء الثاني، كاين سناكات اخرين بزاف باقين مزيونين كيستحقوا التجربة، يعني غير من العين باقي ما عرفناش يعني المذاقات ديالهم. الا بغيتو قولوا لنا في les commentaires نجيبوهم ندوقوهم معكم حتى هما. هذا ما كان، هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى يكون عجبكم، كنا خفافين وظرافين عليكم. ما تنساوش كما العادة تضغطوا على زر like واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. bye bye عليكم.